السلام عليكم. السلام عليكم. عسلامة سي امان. عودة سيف، عودة قوية جدا جدا للملاعب. كيفاش حابين نعملوا لهم بداية 2020. Voilà. هذه الفيديو فات في 2020. هذه احنا باش on va souhaiter bonne année فرد مرة. للي يتفرج فينا أول مرة مرحبا به، احنا تو في أول 2020، donc هذاك علاش bonne année. وللي يتفرج فينا 2021 وكل تو يلوج على واحدة أخرى فيها bonne année sûrement. هنا حاجة. كيفاش حابين نبداو العام؟ حابين نبداو العام مطلب قديم موجود، برشا عباد طلبوه. واحنا بدينا فيه déjà. احنا بدينا فيه المشروع شوية ومن بعديك à un moment donné وقفناه خاطر حبينا نعملوا حاجة un peu complexe à un moment donné، وبعديك فضلنا اللي هي تكون beaucoup plus simple que اللي حبينا نعملوه من الاول. Enfin و surtout حبينا زاد نعملوا حاجة اللي هي نخليو الوقت شوية سي وليس يكمل الخدمه. يكمل الخدمة مش معناها هو يكمل الخدمه، مش معناها يزيد يقدم un stade اللي هو يبدا راضي عليه par rapport للكرهبة اللي هو يعطي فيها، معناها livrer فيها العباد. هنا pour cadrer، هنا وليس هي ماركة تونسيه. بدات ب un projet اللي هو تشوفوا فيه من غاديك اللي هو الايزيس. وهذاك علاش خيرنا ان نبداو هنايا في position عندنا الجديدة والقديمه. Voilà، هنا l'avant و l'après او l'après وثم l'après après، خاطر هنا لازم نفهموا اللي وليس ماركة صغيرة عندها القابلية باش تحسن الكرهبه من غير لا يكونوا التكاليف كبار كما الماركات الكبار. هذاك علاش مش industrialisation كبيرة برشا. Voilà، و les coûts de développement في التحسين ما يكونوش كبار برشا. فرد وقت هي وليس ماركة اللي très à cœur، عندها à cœur اللي هي معناها شده صحيح اللي هي تحسن ديما في ال produit نتاعها. هو en tout cas ديما اللي يبداو صغيرين، ديما تبدا شركة صغيرة ديما elle a la possibilité باش d'avoir les feedbacks. La flexibilité زاد حتى pour accepter les feedbacks، معناها كي تقول له رجل الحكاية هذيك. عنده الوقت. ثم contact direct، معناها انت en fait المعمل اللي يصنع لك، احنا نعرفوا اللي الكرهبه كي تجي ما تعرفش المعمل منظره كيفاش جمله، معناها فهمت. فانا بلاد جمله. هنا انت تتليفرا في ال showroom اللي احنا فيه تويك اللي هو في ظهر المعمل. بالطبيعة اللي اول مرة يتفرج، هذه ماهيش pub بالطبيعه، الوليس ما عندها حتى دخل، واحنا بالطبيعة ما عندناش علاقة commerciale مع وليس réelle، ما عندنا حتى علاقة بالموضوع ولا على بتيه واللي هي مكتوب عليها sigle، واحنا مش نحكيو عليه sigle خاطر هو زاد هذاك ماهوش عطينا حتى فلوس في الموضوع، du moins à ce stade-là هي حسب ما نعرفوا، فهمت. La suite هي هنا نحبوا زاد حاجة اخرى، هي l'intro هذه نتاع l'extérieur باش تكون peut-être طويلة لكم انتم، mais c'est très important باش يفهموا وليس كار شنو هي. وليس كار كوليس espace car، الماركة وليس كار OK، mais ثم الكرهبه نتاع وليس شنو هي ولشكون destinée، باش نحكيو عليها في l'extérieur زاد مع les aspects esthétiques باش تبداو تفهموا شوية شنو، وباش نحكيو شوية شنو علاش هي هكيكا منظرها وعلاش هي هكيكا conçue من برا ومن برشا عباد يعملوا في des critiques. احنا تو باش مش باش نعطيو حتى argument على الحكايه، باش نعطيو راينا. بالطبيعة احنا كالعادة احنا نفسروا لكم ونوصلوكم باش تفهموا راينا وتفهموا كيفاش تراو الموضوع، خاطر هذاك اهم حاجة في الحكاية الكل، خاطر c'est relatif، l'automobile c'est relatif. Voilà. معناها من شيري كيو كيو، من يونداي اي 10 الى بورش كايان اللي جربناهم. احنا في تونس. كل كرهبه بالطبيعة في تونس، كل كرهبه معناها نحكيو على الصغر، علاش جبت كيو كيو، معناها اصغر كرهبه presque في ال marché، ولا ايجو ولا تويوتا ايجو ولا سي 1 ولا 108، معناها من اصغر كرهبه لاكبر كرهبه كل وحده عندها l'utilisation تاعها. معناها انا ما نجمش انا نجي نقول الشبيل الياريس ما ايجو. الايجو ماهيش كيما الكاين، ما تنجمش تكون معناها مقارنات. كل كرهبه عندها. حكينا على segments، ينجموا يشوفوا déjà les vidéos. حكينا على segments وحكينا عليه حتى في l'occasion زاد، عندنا فيديو qui traite de l'occasion اللي هي فيها زاد شوية كيفاش تخمم par rapport للموضوع هذاك. لازم نفهموا الكرهبه هذه وين تتحط، كيفاش تتشري، ووقتاش تتشري، l'utilisation تاعها شكون، خاطر très important هذاك باش ما تغلطش وتحكم عليها بطريقة غالطه. معناها ما تنجمش تكون انت ماكش musclé وانا نجيبك تهز معايا ال ciment، معناها فهمت، معناها انا باش نقول لك شبيك ما تنجمش تهز ال ciment، انا نقول لك انا ما قلتليش انت بدي تهز ال ciment. لازم تفهم تحط كل حاجة في في الكادر نتاعها، voilà فهمت. هذه الفيديو هي bon حكاية bon historiquement احنا معناها هذا événement كبير معناها في حياتنا في يوتيوب، خاطر هنا وليس ماركة تونسيه، اول مرة نحكيو على كرهبه بال taux d'intégration هذا. حكينا على الدونغ فانغ. حكينا على حكينا على ال pick-up Peugeot. على ال Peugeot pick-up وشفنا المعمل. شفنا زاد Geely GC6. GC6، Geely GC6. في تونس. زاد DFSK. DFSK. ال camion DFSK. صغرون. معناها اليوم وان شاء الله D-Max في 2038 à peu près. donc هنا يلزم نفهموا اللي هذه كرهبه ال taux d'intégration نتاعها فات 50%. احنا باش نقولوا فات 50% من غير ندخلوا في des chiffres exacts، على خاطر taux d'intégration، c'est quelque chose qui est difficile à calculer، خاطر هنا نفهموا بعد تو on vous invite بالطبيعة باش تفرجوا فيه الكل، مش باش تكبروا ال temps de visionnage، c'est pas ça، mais باش تفهموا الرؤية كاملة للموضوع وتشوفوا الكرهبه بال détails الكل وتحكموا عليها en global، خاطر هذا c'est معناها مهم. اي لا، هذه معناها c'est حكايه، هي en fait تشري حكاية انت هنا اكثر من تشري كرهبه باش تستعملها كيما كل يوم. هي هذه حكاية معناها. وكي نشوفوا توا مثلا l'Isis من الاول، ال projet كي بدا en 2006. حتى esthétiquement انا نحب لازمكم تثبتوا فيها، احنا c'est fait exprès اللي خلينا لكم tout au long الوقت هذا وانتم تشوفوا فيها هكاك. ايه، خاطر هي كفكرة تجي تشوف تقول un projet جا من فكرة نتاع عبد يحب يعمل حاجة avec les moyens نتاع التوانسه، فهمت؟ اللي احنا بالحق معناها حتى حد ما جا قال لنا كيفاش نعملوا كرهبه ولا معناش culture، عرفنا. بالطبيعة نعرفوا. اي لا، وحاجه اخرى لازم نكونوا واضحين اللي وليس تو بالكش في ال lycée نحكيو فيها اكثر الحكايه، mais وليس ماركة ماهيش مسكره روحها. بالطبيعة باش تراو des détails اللي هما peut-être ما يعجبوكمش peut-être في الكرهبه peut-être، mais هو لازم تفهموا اللي وليس تمشي تشوف الماركات الاخرين وعندها des coopérations نقولوا احنا intellectuelles، مش coopération technique directe. تتعلم. مع برشا ماركات. مثلا هما مشاو بالمورغان. وعندها كيما مورغان. مورغان par exemple في l'Angleterre، اللي هما يعملوا حاجات كيما كي c'est des معناها des artisans. اللي هو petite série ويخدم كل شيء artisanal. artisanal مش معناها راهو مش معناها خايب، لا، معناها manuel، une petite cadence باش يخدم على كيفه وكيما كيف ال client. ça c'est très important. هو ال artisanal راهو اغلى. واغلى. على خاطر كي تشري انت زربيه ولا مرقوم من إيه هو تو احنا نشوفوا احنا بالكرهبه اللي اي l'aboutissement نتاع l'Iris بطبيعته يوري اللي هو وليس عنده une limite باش ينجم ي garde un prix، عنده une limite في l'aboutissement نتاع ال détail، خاطر احنا نعرفوا اللي كيما برام في الرولز باش يخلط يعمل لك ال surpiqûre باليد تخلص 350 الف اورو معناها، فهمت؟ معناها الصانع بيدو غالي. فهمت؟ voilà، الراجل هذاك اللي جاي اللي يخيط، المراة اللي تخيط على ماكينة الخياطه، حكاية voilà. وفرد وقت هنا la base technique، tout ce qui est motorisation، transmission و suspension، هنا c'est du Peugeot Citroën PSA، donc هي reconnue معناها entre parenthèses حتى في ال maintenance وزيعانك في الطبيعة ماهوش باش يجرى، على خاطر ماركه معناها كرهب C Élysée 301، 208، C3 2008، C3 Aircross. حتى 308 un certain moment كان فيها نفس. 308 نفس الموتور كي جات من الاول justement بال 82. donc هنا في نقولوا احنا le domaine du connu شويه، معناها ماكش la découverte نتاع العالم، معناها ماكش جزيرة واحده. ما نجمش يعمل زاد développement وحده. انت كتبت تصنع في 200 كرهبه. اي motorisation ça n'a pas. تصنع في 200 كرهبه في العام راه ما تنجمش تعمل موتور. sûrement، على خاطر احنا حكينا اللي في un des essais moteur حسب وقت نتفكر انا. 200 مليون. 200 millions d'euros معناها à peu près باش تعمل un développement تاع موتور من اولو لاخره، sachant que راهو موتور باش يتحط في كرهبه انتم تسوقوا فيها معناها يمشي ملايين الكيلومترات، معناها مش معناها كرهبه واحدة تمشي ملايين، معناها en fait يبداو panoplie كاملة نتاع كراهب ويبداو يخدموا ويبداو يدوروا يعملوا في les essais و les tests اللي تراهم ساعات اللي بال spy shot هذوك من الكراهب كيما هكاك، ولا ساعات تلقاهم اللي بال ordinateurs في وسطهم، ساعات تراهم في مجلات. واحنا نعرفوا باش نسكروا الموضوع، واحنا نعرفوا ال coût الحقيقي تاع واحد كي بدا يعمل في التجارب. اي voilà، نعيشوا فيها. نعيشوا فيها خاطر financièrement وتجارب احنا صغار، معناها مانيش كيما نجربوا في موتور. كيما نجربوا احنا نجربوا نعرفوا ال coût تاع الحاجات، فهمت؟ قداش تكلفنا. نمشيو نوريهم. احنا ما عندناش sponsor. ما عندناش sponsor، ما عندناش البتيه، ما عندناش البتيه. donc هنا نمشيو نحكيو على l'extérieur وخلينا نبداو تويكا l'essai هذا تاعنا. و à tout à l'heure مالاي، OK، à tout de suite. مرحبا بكم مجددا. مرحبا سي امان. بعد l'intro طويلة شويه، مهم اللي وليسكار اللي هي ال Iris تكون في الكادر نتاعها هنا bon. قدام les ateliers. قدام. وال showroom في نفس الوقت. وال showroom، وهاو الشاسي كيفاش بدا من الاول. باش ترجع بينا بالتاريخ شويه. بالتاريخ شويه. نتاع ال Isis. الحقيقة هي الفكرة زاد اللي هما اللي expose ماهيش خايبه. هذا bon, c'est un montage كيما les montages de soudure, mais ils l'ont retransformé باش ولا تنجم تشوف فيه ال châssis. Donc ال partie الصفراء هي la structure نتاع الكرهبه وال partie grise هي elle supporte juste ال partie الصفراء. راهو معناها ماهيش داخله في الكرهبه بتاع الكرهبه. Voilà, هكا بلاصه levier de vitesse. Frein à main و levier de vitesse, voilà, فهمت. وبعد عندك شويه هكا ال partie هذيك نتاع ال plage avant، ها هنا فين تركب، وين يركبوا ال amortisseur ات وكل. Fusée. Fusée, fusée. نطلعوا. هاي ال fusée، خلينا نبداو بال fusée الكبيره باش ندوروا شويه شويه. احنا ساعه نعمل طله trois quarts avant ومقدم الحصه باش يحكي لنا على ال Iris. Iris، لا اسمع، احنا حكينا كيما حكينا في l'intro، وليس من الاول بدات الفكره ك concept à la Méhari وكل، من ناحيه les matériaux utilisés ومن ناحيه المنظر نتاع الكرهبه، خاطر هنا l'inspiration نتاع جيب ذولي الكلنا في مخاخنا، MacGyver والحكايات هذوك الكل. طيب، و l'esprit نتاع Rien que ال grillage وكل les sept lamelles هذوك ولا les sept. هوني عملوا كان خمسة ستة برك. Les sept، لا، نحكي على الجيب، معناها هذاك rien que هذاك يعطيك l'impression نتاعك ال baroudeur نتاع الواحد. هنا ça a été repris بسته justement. هاي هنا حاجه اخرى اللي عندنا des optiques اللي هما ronds، اللي هو on est dans le néo-rétro à la New Beetle, à la Mini, à la، فهمت، معناها حاجه dans l'air du temps. حاجه اخرى، انت tu t'attends من matériau كيما هكايا، شنو تنتظر منه؟ معناها انه يكون نتاع وسط بلاد ونجيو بيه وكل. Sûrement هنا bon، حتى par rapport معناها نحكيو، تحكي على الحروشيه j'imagine. لا، نحكي حتى ك matériau في حد ذاته وحتى في ال qualité نتاع. هي ال matériau هذايا راهو هو تو. وعلاش le choix ماهوش شرطب معناها نحكي. اي، هي ال fibre راهو l'avantage الكبير. استنى ساعه قبل ما ناخذ المشرطب، ساعه هو l'avantage الكبير اللي هو ال poids. هنا tu gagnes en poids d'une manière كبيره برشا. به باش تقول لي من بعد الكرهبه تربيقه، peut-être نجم تقول لي كيكا، mais هو لازم نعرفوا احنا الكرهبه القشره البرانيه هي c'est un habillage. حتى في الكرهبه اللي انت تشريها برشا فلوس، c'est un habillage، خاطر هذيك c'est une tôle fine اللي هي modelée de telle sorte اللي تعطيك un aspect esthétique معين. D'ailleurs تشوفوا في برشا كراهب وقت تتقلع الليل تفهم برشا حاجات. الداخل. فهمت، و en général الليل تتقلع والمهم هو الداخل، يتكسروا حاجات الداخل. باهي، هنا بالنسبه لل résistance، هنا احنا مانيش نخافوا برشا خاطر الشاسي ما شفناه شويه في ال résistance، بارك الله عليه. حديد حديد في حديد. Voilà، هنا حاجه اللي بعد انت سالت سؤال نتاع علاش احرش. هو علاش احرش؟ هنا ثم plusieurs aspects. هنا ثم l'aspect هما اللي يخدموا عليه وليس ولا ce qu'ils communiquent. الفكره الاولى. الفكره الاولى نتاعها. Ce qu'ils communiquent comme première idée justement هي اللي هو anti-rayures، كرهبه qui résiste لل activité، خاطر هنا نجموا نقولوا اللي هو CUV، cross utility vehicle، ولا c'est un genre de هكاك، c'est pas un SUV، خاطر هنا ما عندكش une garde au sol وكل، malgré les SUV توا مساكن هما هبطوا اللوطه 16 سنتيمتر على القاع. Voilà، فهمت، مع معناها presque ولاو كيف هذيا ولا هذه اكثر منهم، حتى certains SUV اقل من هكا، معناها ال garde au sol. SUV نحكي crossover، فهمت. هنا c'est un petit crossover، معناها هنا نجموا on le qualifie de crossover, mais un crossover deux portes. À la Lada. Voilà، هنا crossover اش معناها؟ معناها انت باش تنجم تتخبش، تعدى بحذا حشيش، تعدى كذا في durée de vie وكل. وهو ils ont préféré une peinture كيما هكا. باهي، وعندك حاجه اخرى، هو من الاول موجه لشنو le produit؟ اي، خلينا نوريهم juste en détail. Voilà، هاكا تشوفوا في الشمس كيفاش la peinture حرشه. و d'ailleurs راهي هي elle a été conçue esthétiquement باش تكون بالاحرش هذا. هما عمرهم لا قالوا راهي اصلها رطبه، mais احنا عملناها حرشه. ثم عباد باش يقول لك par rapport aux aspérités de la coque وكل، موجوده الحكايه في ال FRP، خاطر ال FRP il est pas totalement lisse. باش تجيبوا lisse جمله يلزمك vraiment حكايه كبيره. هذا اللي يعرفوا تويوتات القدم وكل شيء يعرفوا اللي كان فيهم من تالي ال FRP الوحده. ال partie التيلانيه. مغطيه. ال hardtop. ال hardtop. ال hardtop اللي هو احنا عندنا le même principe هوني، معناها خلينا نكملوا فرد مره. نوريهم. نوريهم، voilà. باهي، باش انا سؤال، علاش هذايا كي؟ باهي، هنا لازم نفهموا حاجه اللي هي le mariage ما بينات les éléments de carrosserie في كرهبه ماهوش حاجه سهله. سنه ساعه en général ساعه قبل ومن بعديك هنا انت وال moyens de production وال précision نتاع ال conception. الواليس كي بدات من الاول elle n'a jamais prétendu باش تكون كرهبه عالميه، معناها كرهبه تبيع كيف نكوش 100,000 كرهبه في العام. هنا وليس حتى في les cadences de production sur commande، وفرد وقت يخدموا au rythme. هنا يقدروا يخدموا في deux voitures par semaine، انا في بالي 1 à 2 voitures par semaine، يقدر 1.5 voitures هما تو ال cadence نتاعها، اللي هي باش تعمل كيف على كرهبتك. d'ailleurs تنجم تجي تطل عليهم، تتفرج في كرهبتك وهي تتعمل، وهذيك كرهبتك من الشاسيه هذاك، ما هو معناها ما يكذبوش عليك، ما يقولكش هاكا من البلار، تنجم تقعد حتى بحذاهم تشوف ايش قاعدين يعملوا في كرهبتك. معناها هنا ثم une relation de client à fabricant différente من الكراهب الاخرين. artisanal، هذاك ايش معناه، معنى l'artisanal. لا، وحتى l'accès، tu accèdes هو l'artisanal en général tu accèdes، انت خاطر حتى كيما مورغان وكل تنجم تجي وتطل وتقعد في الصالون ويوريوك وين خلطت الكرهبه ويفسروا لك باش يعملوا l'étape اللي بعد. حتى في التركيب الموتور ساعات ثم كراهب تنجم تحضر على تهبيط الموتور في الكرهبه، معناها la première fois، les tests الاولانيين، برشا حاجات، فهمت، اللي بالطبيعة في نطاق sécurité وفي نطاق ال discrétion industrielle، فهمت. احنا جينا عندنا عامين وجينا شفنا par exemple كيفاش كان الباب يتعمل. oui، حتى فورمته تبدلت، معناها حلنا juste خلينا نشوفوا فورمته كيفاش تعمل. juste هنا. voilà، قبلنا كنا نشوفوا، وهذا اللي قلناه على les évolutions نتاع un petit constructeur اللي هو les détails هذوما قاعدين يمشيو ويتصلحوا بشوية بشويه، surtout بال feedback تاع العباد. oui، خاطر هنا ثم حاجات هما en fait حتى وليس في l'expérience، هما عندهم une bonne expérience، mais بالطبيعة كل انسان il évolue. l'avantage مع وليس اللي هي بالحق ثم une évolution، خاطر هنا beaucoup de détails احنا قبل ما عجبوناش تصلحوا في ال version اللي احنا نشوفوا فيها، و faut s'attendre les détails اخرين ما عجبوناش اليوم باش يتصلحوا في الفيرسيونات الاخرين. سؤال اخر باش نجاوبوا عليه، ال monte pneumatique علاش ما نجمش نركب لها، مثلا انا نحب نركب لها 18 pouces؟ باهي، عندك bon هو la réponse فيها plusieurs sens. 18 pouces احنا نعرفوا اللي هو 18 pouces déjà حتى les pneumatiques نتاعهم ils sont différents وعندهم une largeur كبيره. هنا au niveau consommation ça va te faire حاجات différentes. مانيش انا نقول لك، انا تقول لي par exemple انا عندي برشا فلوس وما يهمنيش في l'essence، باهي نمشي معاك في الخط. هنا عندك حاجه، برشا حاجات. techniquement. هنا techniquement ساعة par rapport les éléments اللي هما inspirés من عند بيجو ولا مكمندين من عند بيجو carrément. ندخل هنا juste خاطر هنا عندنا contre-jour باش تشوفوا اللي نحكي فيه. هنا تشوفوا هنا l'espace هذايا هنا يسمح تنجم حتى تمشي حتى peut-être ممكن شي 17 ولا peut-être mais هما هنا ils préconisent في واليس اللي هي تكون 16 pouces باش تبدا ديما safe par rapport للواحد، معناها بكل سلامه. الحاجة اللي بعد ال motorisation ما تنساش. خاطر انت 82 jours. voilà، فهمت، باش نوريكم شوية من اللوطه. donc ال motorisation، حكينا على ال motorisation عمي سيف، خلينا نوريهم لنا شوية تحت الكرهبه. sur la motorisation اللي هي راكبه في ال 208، حكينا على الحكاية هذيا، وراكبه زاده في ال C3، ومعناها c'est un produit اللي نعرفوه، معناها on est sur un 3 سيلندر اللي هو en termes de couple اللي يعطينا تقريبا 100 نيوتن متر. voilà، من بعد معناها ça n'a pas sens، هي ميزانها تقريبا presque 1000، ما بين 950 و 1000 selon les équipements. voilà، هنا نشوفوا par exemple les parties dorées هذوك. En fait شنو لازم نفهموا من هذاك؟ هي في الحقيقة الكرهبه elle est personnalisable. اللي تحب تعملوا جماعة يسمعوا كلامك. bon بالطبيعة moyennant coût، بالطبيعة باش تخلص فلوس خاطر هما باش يخدموا، c'est de la main d'œuvre، mais اللي تحب تعمله presque يعملوه لك، presque customisable à souhait، بالطبيعة في نطاق المعقول وفي نطاق les éléments carrosserie بالطبيعة اللي هما prédéfinis، خاطر ما تنجمش تبدل فورمه الكرهبه. الضوات هنا par exemple هما شوف هما sympathiques على الاخر. néo rétro. néo rétro، فرد وقت قاعدين بنفس l'esprit. deux étages دور محلاهم simple، حتى sigle واليس هنا ثم برشا sobriété في فرد وقت باش تكون كرهبه. à la fois علاش قلنا néo rétro؟ معناها elle est moderne، حاول des aspects de modernité، عندك LED هنا وكل شيء، فهمتوا، مازلنا دور. اما l'évolution زاد باش نحكيو عليها امان، surtout هنا قلنا اللي هما ديما on évolue حتى en termes de conception. هذا par exemple ثم موديلات اللي قبل ما كانش. راكم تشوفوا في une vidéo en split screen sûrement فيها كيفاش كان. voilà، هذا كان مستوي قد قد puisque هذا يتحل en fait الباب، معناها يتحل هكا. قبل كان يهبط الماء ينجم يتعدى، donc هما اش عملوا؟ la solution انهم زادوا خرجوا pour fiabiliser un peu le tout. فهمت، معناها en tout et pour tout هنا ولينا لقينا solution محليه. par contre هنا j'ai remarqué اللي هما ما عندهمش dégivrage في ال lunette arrière هنا. bon هو الحقيقة حقهم يشوفوا كيفاش يلقاو solution تاع dégivrage في ال lunette arrière. راهو وليس معناها c'est une marque اللي هي حتى par exemple on suppose. خذيتها بلاش dégivrage ومن بعد ولا عندهم disponible dégivrage، نجم ترجع تتفاهم معاهم moyennant peut-être modif وكل، peut-être un petit prix وكل. اللي هو يبدلوا لك. يبدلوا لك. فهمت، خاطر هما الكراهب نتاعهم comme c'est fait à la main، donc c'est très facile de حتى de reprendre des choses. معناها حتى العباد اللي عندهم الكراهب القدم، il faut pas، bon، sûrement عندهم علاقة كبيرة بوليس، معناها هي en contact معاهم، mais احنا on leur recommande زاد باش هما n'hésitent pas باش يرجعوا لوليس، باش يحكيوا معاهم على des détails، يعطيهم des feedbacks، هذه حقها خير هكا، انا اقتراحي هكا. بالطبيعة bon، ثم حاجات تاخذهم بعين الاعتبار، ثم اللي لا، خاطر ثم حاجات industriellement معناها ما يتعاملوا، ثم حاجات ما يتعاملوش. هنا تو باش تقولوا لي ال LED هذه شنو هي؟ حكاية فارغة هذه، واش عاملينها من الفوق هنا؟ c'est la décoration راهو هي معناها. des accessoires. c'est des accessoires، كيما نشوفوا في D-Max، تلقى من قدام الواحد ال partie chromée هكا، تلقى sigle. sur des jeeps، ياخذوا جيب مثلا، معناها نحكيو، ويركبوا لها des accessoires كيما هكا، سواء هنا على les Patrol، على Nissan Patrol، يجيو يبدلوا les optiques. معناها نراو des évolutions، العباد يحبوا la personnalisation. هنا في les optiques راكم تراو حتى في ال variante الاخرى نتاع l'optique كيفاش تنجم تكون في ال modèle simple، معناها simple halogène. الحقيقة c'est très sobre، فهمت. اما باش نرجع pour finir، توا حكينا على l'extérieur تقريبا كل شيء، اما باش نقول راهو l'orientation الاصلانيه نتاعها تنجم تكون une deuxième voiture نتاع plaisance. معناها انت تحب تعمل كيف على كرهبه، تعملها personnalisation، مش باش تصدم بها في ال circulation وتقول هذيك كرهبتي الوحيدة ولا اللي باش نعمل بها ال navette. تحب تعمل بها، اوزر انت تنجم راك تعمل بها ال navette، mais faut l'accepter telle quelle. معناها تتفرج في الفيديو par exemple نتاعنا ولا تمشي تشوفها عند ال showroom تاع وليس، تشوفها مليح، ثبت les détails شنو قلنا لك احنا ك remarques، ومن بعد tu les acceptes. معناها كنت تعمل في ال navette par exemple، ثم صوت تاع ريح par exemple اكثر من اللي كان جيت في من في 2008 exemple، فهمت، راه faut pas s'étonner، خاطر هذا c'est un véhicule اللي هو conçu d'une manière اللي هي تكون l'utilisation هذيك. خاطر احنا نعرفوا اللي ثم شكون par exemple عنده من انا جيب قديمة 4 لتر ويدور بها، تلقاه تاكل 27، ما يقلقوش، معناها c'est pas le problème، هو راضي بها كما هي. فهمت. juste pour conclure، تو نسكروا الموضوع هذايا، خاطر صار في تونس انه مثلا كي جات الاداء في تونس، برشا عباد مشاو شراو على خاطرها رخيصه. ولتوا مش اي. Or بعديك ال feedback نتاعهم شنو؟ الكرهبه تاكل برشا. تاكل برشا essence وماهيش confortable وبرشا مشاكل. Or ثم عباد شراوها هي بيدها. وشيخي. وشيخين بها، على خاطر من الاول دخلوا في ال concept نتاع لادا شنو في حد وحتى ثم حاجات ساعات يجرى فيهم مشاكل، يعرفوا اللي لادا c'est كرهبه conception قديمة فيها حاجات معينين يلزمهم يتبدلوا من الاول. خاطر راهو انت وقت اللي par exemple تجي تحب تعمل franchissement par exemple، ثم شكون ياخذ 4x4 جديده، Land Cruiser par exemple ب 400 مليون، ينحي pare-chocs قدامي وتزيلاني ويحطهم pare-chocs حديد. Voilà. علاش؟ خاطر يعرف لو في اول séance تاع franchissement باش يعملها باش يخلي pare-chocs. يخلي pare-chocs في القاع، donc ça sert à rien. شنو نقولوا احنا؟ ماهوش défaut مع تويوتا، تويوتا ما تنجمش تعطيك pare-chocs حديد، فهمت؟ تويوتا لازم pare-chocs هو standard باش يمشي للعالم الكل، وبعد انت تنظم امورك، فهمت؟ معناها مالا ال cahier des charges نتاعك ساعة من اهم الحاجات، ونفهموا الكرهبه كما هي. Voilà، مالا في l'intérieur نتقابلوا. OK، à tout de suite. À tout.